سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش خباركم؟ سمحوا لي كنت الفيديو حطيته بلا صوت، كان كيحسبني فيه الموسيقى. المهم البنات، هادو كي كتشوفوا الالوان ديال هاد الموديل اللي غتلقاو في الاخر. هاد الموديل ديجا خدمنا عليه، اللي الثمن ديالو 190 اورو. هو موبرا، المبرة الكاليتي زوينه ومطروز بالكاتخ فيل ومنبت وشي حاجه زوينه صراحه، على حقه وطريقه كي كتشوفوا. هادو هما الالوان، وكاينين الالوان اخرين يعني تلقاو في الكتالوج. دخلوا عندنا، دخلوا لصندوق الوصف، غتلقاو كاين اللينك ديال القناه ديال تيليجرام اللي كنحط فيها الموديلات، وكذلك النوامر ديال البنات المساعدات ديالي نورا وهدى. راسل لهم ميساج في الواتساب، نقدروا نعطيكم حتى التصاور ديال الالوان المبرة اللي بغيتو، يعني كتخدموا اي لون بغيتو اللي جا في خاطركم غادي تلقاوه ان شاء الله يا ربي. والمقاس كتعطيو المقاس ديالكم، وان شاء الله ما كتعطاش يعني كوموند شهر ان شاء الله. يعني كنخدم لكم باللون اللي بغيتو والقياس ديالكم. ولا ليفريزون كاينه لاوروبا كامله، وبالنسبه لهادشي لا ليفريزون هنا في داخل اسبانيا يعني جايه ان شاء الله يا ربي فابور. ولا ليفريزون اوروبا ناقص 50%، خارج اسبانيا ناقص 50%. يعني مرحبا بكم البنات اللي بغات شي حاجه. المهم كاين بحال هذا اللون الكحل، حنا حاطين الالوان ديالهم. هذا بحال بالنسبه لهذا الموديل يعني ماشي ديالي انا، ما طالبه ليا حتى شي كليانه، هذا ديال شي كليانه ديال الخياطه. خيطاته وصوراته، حطيت لي اللون ديالو هذا الكحل. اما بالنسبه للالوان الاخرين هذوك دياولي يعني، وكاينين فيهم الوان اخرين، كاين الاخضر، كاين الفيغ او، كاين الاسول، داك لوسيال، كاين تقريبا بحال هاد اللون يعني اللون اللي بغيتو. يلا البنات تهلاو في راسكم، حتى الفيديو القادم ان شاء الله يا رب.